السلام عليكم، صباح الخير، بخير عليكم. ازول ازول. انا في الصباح، le matin. البارح la neige toute la journée. في la musique تاع المكسيك هذا c'est ça. نقول لكم la preuve اللي نساكن الحومه تاع المكسيك. هاو ال drapeau تاعهم، هادو كاع جواريني، الجيران تاع البلاد هادي والجيران تاع بلادنا c'est pas pareil. هنايا هنا كل واحد ذاتي بهمه، هنا واحد ما يدخل روحو في les affaires تاعك. تدخل الدار الصباح 4 تاع الصباح، 5 تاع الصباح، تجيب وحدك، تجي معاك un ami، تجي معاك مدام، تجي معاك كل واحد كيما يحب. C'est la liberté تاعك صاحبي، واحد ما دخلو. المهم اليوم راهي dimanche le 3، non c'est pas le 3، le 2، le 2 جانفي. C'est البارح c'était كان le premier jour، يعني صب الثلج، يعني طاح la neige. La saison هادي تاع الشتا، l'hiver. Good morning. Just a day one. Just a day one. It's coming more. Oh yeah. قلت له غير premier jour تاع، معناها بلا ما كملت له الثلج وهذه، قلت له premier jour وراهي جاية بزاف. Just معناها غير day، le jour one، واحد. عطاك تفسرها بالعربية، le français روح هادي، خلينا من الأمور هادي. هذا المكسيكي كورداجي تاع la casse، يحب بزاف la casse، وهذا كاع دراهم. شوف يا دير الخير، شوف الزواوش يوكل فيهم. عامل الخير، مليح مليح واحد يدير الخير. هذا الكراج تاع جاري المكسيكي، خرداجي كيما نقولو هنايا في l'Algérie، يرفد يعني الخردة، كما نقولو حنا الحديد المقيوس، اي حاجة، ويديهم للبلاصة اللي يديرهم. ها اللي ينقيو لكم، هادو ملي ينقيو الطريق. La température قاعدة تهود. هاو قال لك صحة هاني، بارك الله. هنا يديروا الثلج، اسمحوا لي، هنا يديروا يحطوا الملح. هذه l'auto تاعي بعد نجيو نقيها، مانيش باغي ن utiliser هذه بصراحة. Climat كيما هكا ما نحبش نسوق. انا j'ai pas envie بعد باش نسخنها ونقيها، غير لا كان عندي j'étais obligé، obligation، يعني كما غدوه لازم خاصني نوصل يعني les enfants l'école تاعهم، خاطرش la rentrée d'école غدوه تبدا غدوه هنا في البلاد هذه، بعد يعني les vacances تاع l'hiver. هذه الطريق، كما نقولوا حنايا تريطوار، هذه ديرها البلدية كما نقولوا حنايا، هي مستكلفه به. عندهم تراكتور صغير هكا، يجوا الصباح يجوزوه كاع. وهذه l'église هذه تاع les Mexicains، يعني كلش باللغة الاسبانية، en espagnol. اللي حاب يصلي يروح يتعبد عليها. بالنسبة لنا حنايا l'église باللغة الانجليزية house of God، معناها في دار ربي يعني. مسكين clochard مهدي. كاين بزاف les alcooliques هنايا، واحد jamais يضحك عليهم ولا ما تدريش، لا تدري. هنا كاين تاع une maison كبيرة كيما هكا وريبوها او لا رجعوها فلا كاين والو. هذا جارنا وقيلا مول الدار يجي هنا يدير لهم الواحد. خاصني انا شوية شوية ملح نعيط. انا ماشي ساكن في حومه riche، في حومه والحمد لله. كاين بزاف les pauvres هنايا، بصح الحمد لله. كاين واحد المثل باللغة. Un proverbe يعني en anglais يقولها rich and miserable ولا poor and happy. انا je préfère فقير وسعيد. السعادة هي كلش والله العظيم، السعادة هي كلش. نوريكم ال côté هذا. انا ساكن هنايا في الباطمه هذيك الصفراء اللي تشوفوا فيها، ساكن هنايا. نعم شوف، مانيش ساكن في château، الحمد لله. السلام.